بسم الله الرحمن الرحيم. كنا وصلنا لحد في مين اللي كان على الدور؟ هايبوكاليميا. انا اتفضل. انا خلصت. مين اللي خلص؟ انا هشام. ماشي يا باشمهندس هشام. هايبوكاليميا، انا اديتك البوينت تقريبا قبل ما أكمل. ماشي، مش مشكله، هايبوكاليميا. انا مش ماشي. طب مين اللي على الدور من البنات؟ لحظة بس، بالنسبة للدكتورة أو الباشمهندسة منة الله. أنا شايف إن تقريبا ما جاوبتيش برضه امبارح ومش بتجاوب دلوقتي. ده تقصير منك ولا إيه؟ عشان لو تقصير من حضرتك وما ذاكرتيش محاضرة امبارح، رجاء يعني مبقاش زعل ديت، ما تشتركيش معايا في كورسات تاني. ماشي. اللي مش هيذاكر ما يشتركش معايا في كورسات تاني. كلام سهل وبسيط خالص. هتذاكر وتهتم، اصلا انا اللي يبقى معايا يبقى ناوي يجيب امتياز ويقفل، اساعده. مش ناوي على كده ومش ناوي يجيب مجموع وتذاكر، ما تشتركش معايا. عشان انا الفلوس اللي هاخدها ومش هحس ان انت عملت حاجه مكانها، ملهاش لازمه الفلوس دي. ماشي. الموضوع لازم احس ان في مقابل، يعني المقابل مش مادي بس. ماشي. فرجاء انت جاوب معانا حتى لو في الشات، لو مش عايز تجاوب يعني معانا كده. ماشي. هايبر كالسيميا. هايبر كالسيميا. قولي الفيميلز اللي عليهم الدور. قولي يا دكتورة ندى. خبر يعني زيادة. ماشي. كالسيميا، كالسيوم، ها. ده كالسيوم، ماشي. ده كان ايميا يعني ايه؟ مش هم؟ عارفاها دي. دم. ده ماشي. بس هي مكتوبة هنا 3 حروف بس. ماشي، مش احنا قلنا امبارح احنا بناخد كلمة ثوراسيك ان احنا بدينا السي بالكي، ودي برضه لها علاقة بالنطق. انا مش عايز اخش معاك في تفاصيل المصطلحات جو، لانه زي ما قلت لكم ده بحر وعلم كبير. انا فارق معايا الحاجه اللي تفيدني في الامتحان والحاجه اللي تفيدني وانا بقرا وانا بفهم المناهج. ماشي. يبقى هايبر زياده كالسيوم ايميا يعني دم، تبقى معناها ايه يا دكتوره؟ زيادة الكالسيوم في الدم. برافو. فين الروت والسافكس والبريفكس؟ ال- الروت الكلاس كالسيوم الروت. اللي فتح المايك رجاء يا شباب يقفله. ماشي. اللي ما بيش اللي مش دوره يا ريت رجاء يقفل المايك. ماشي. مين اللي عليه اللي الدور دلوقتي؟ حد من الميل. ندي بوينت للفيميل. كده كام يا شباب الفيميل كام؟ كده الفيميل 9 والرجالة 11. طب حلو، في تقدم اهو. ماشي. احنا وصلنا لحد فين؟ لحد من الرجالة بقى يقول معايا. قول يا دكتور أحمد. نقص الكالسيوم في الدم. طب واحدة واحدة هنا يا عم أحمد. إيه؟ يبقوا يعني إيه؟ هايبو نقص ما- كالك اللي هو الكالسيوم، ايميا الدم. يا سلام، بيقولها بطريقة اللي هو إيه، عامل كلام الفترة ده لعبة أطفال. مش قلت لكم؟ أنا امبارح قبل ما أبدأ المحاضرة قلت إيه؟ قلت يا شباب المحاضرة إن ده أول محاضرة بس هنفرق معاكم. تمام الحمد لله، وهذا حصل يعني. هايبوكالسيميا، نقص الكالسيوم في الدم. فين الروت والسافكس والبريفكس؟ الكالسيوم هو الروت، البريفكس هو النقص، وايميا اللي هو الدم، اللي هو برافو. الصفر. برافو. مش عارف والله، راجل تعبير يعني يعبر عن ايه اشتهت كشف والله. احنا قلنا كده الرجاله والفيميل. الرجاله كانت 11، وبالنقطه بتاعت الباشمهندس احمد يبقى كده 12. ماشي. والفيميلز كانوا 9. ماشي. هايبر كاليميا. اتفضلي يا دكتورة. إن هايبر كاليميا يعني هل هايبر كاليوريا يعني؟ زيادة البوتاسيوم في البول. طب ما 100 100 يا دكتورة، مين عمل في إيه؟ حضرتك هو انت بتقول عليا انا كنت فاتحة مع حضرتك امبارح وما كنت بجاوب عادي يعني. معلش والله يا دكتورة.
مني بس شغال في كذا مكان، فالاسماء نادرا ما بتعلق معايا، ممكن يكون حد تاني اسمه متقارب يعني. ماشي. هايبر كاليوريا. معلش، طب واحده واحده معايا بقى، فهمين فين الروت والسفكس والبريفكس. الروت هيبقى البوتاسيوم، ماشي. والسفكس اللي هو اليوريا، تمام. والتانية دي اللي هي الهايبر زيادة. هايبر قدام هايبر يعني زياده، كده بوينت كمان الفيميل. طب ما 100 100 دكتوره مين اهو. ده انا كنت خلاص قلت، كنت مفيش مشكله يا دكتوره طالما انت مذاكره وكده تمام. حابه تنضمي معانا بعد كده، اوكي ما فيش مشكله، انا بحسبك والله مذاكره. ماشي. اه هايبر ماشي مفيش كاليميا. مشكلة. اتفضلي. الصوت بس بيروح ويجي. الصوت بيروح يجي. ماشي. هايبر كاليميا يعني زياده بوتاسيوم، إيه قلت يا دكتوره تاني معلش؟ عشان كنتش ما ايه، قول يا دكتوره منا يوريا دي يعني ايه؟ اليوريا يعني الجو. ماشي، زياده بوتاسيوم في البول، بحسبك قلتها دم. طب حد من الرجال، حد من الرجال قول يا دكتور عبد الله. ايوه. دكتور عبد الله. ايوه. اتفضل يا حبيبي. هايبوكاليميا، هايبوكاليوريا يعني ايه؟ يعني نقص البوتاسيوم في البول. برافو. كده نكتة للشباب اهمت. قول لي بقى الروتو سابكس والبريفكس. الروت الكال والبريفكس الهايبو ماشي. واليوريا ده السفكس. برافو. برافو. حد من الفيميلز بتقول يا دكتورة خلود. هايبر يعني زيادة، ماشي. والكالسيوم يعني كالسيوم، واليوريا يعني بول. حلو. معنى كده زيادة الكالسيوم في البول. ماشي. الروتو سافكس بريفكس. الروت اللي هي الكالسيوم، ماشي. والسافكس اللي هي يوريا، ماشي. والإكس هايبر. برافو. برافو ما شاء الله عليكم يا شباب، ربنا يزيدكم يا رب. لينا ماشي. درجة يا دكتور. يا دكتور لينا درجة ما اتحطتش. اللي كنتم اه. حطيتها والله، هو بيتكلم وكمل كلام رحت انا حطيتها. انتوا يا ابني انتوا 11 فوق 11، هم 9، دي النقطتين دول هم اللي تحت بعد ما نزلنا هنا. ما احنا من ساعه ما نزلنا كل واحد يجاوب سؤال، ففي تعادل وانتوا اللي عليكم الدور. ماشي. هايبو كالسيميا. دكتور هشام، باشمهندس هشام. نقص في الكالسيوم بول. واحده واحده، الروت سافكس نقص بريفكس. كالسيوم هي ووت، هايبو ماشي. هي بريفكس، يوريا هو السفكس. برافو. 1 بوينت فور ميلز. مين الفيميلز اللي عليها الدور؟ الحمد لله الدنيا بقت احسن اهي. قولي. الحاجات كلها مش ظاهره عندي، قولي يا دكتوره تقع. حظي بقى في السؤال غشيم شويه بس يعني نحاول نجيب. ها. دكتوره تقع. طب أقول ماشي أنا. هي ماشي يا تقريبا دكتور. لا. اتفضلي يا دكتوره تقع. آم، الروت اللي هي نيبر، وال ايتس. والسفكس اللي هي ايت. ايتس ماشي، ايتس مش مشكله، ايتس ايتس يعني التهاب صح. اه. نفرو ديت معناها كليه او نفرون. ماشي، يبقى نفرايتس يعني ايه؟ ده التهاب كده. في النفرون ده او في الكليه. برافو. برافو يا دكتوره تقع. حد من الشباب تقول له يا ايوه. باشمهندس سيف. سيف اللي على الدور. ها. حلوه ايه. انيميا هتبقى فقر الدم. ماشي. ان يعني ايه؟ فقر الدم. يحيى. عندها هتبقى نقص او لا. نقص او لا. ماشي. ايميا يعني. الدم. فين الروت والسافكس والبريفكس؟ الروت هتبقى ايميا، ماشي. والبريفكس ان. عشان يسبق الروت. برافو. برافو. 1 بوينت فور سي دكتور باشمهندس سيف. الفيميلز اللي عليها الدور قولي يا سلمى. تمام. هو الميو دي هي البريفكس. استنى، مايوكارديوم. مايو يعني ايه؟ كارت. ترجمتها بصراحة مش عارفة، بس هي دي تكون البريفكس. ما خدناش برافو. دي. برافو.
شايفين يا شباب؟ هي جالت مش عارف، بس دي بريفكس. شوف بنحاول نحل السؤال، انا عاوز ايوه الدماغ دي. اشكارديوم يعني ايه؟ يعني قلب. قلب. اللي كانت جالت قلب امبارح دي قعدتكم كلكم ولا يا شباب؟ اسمه قلب. ماشي. ماشي، يبقى مايوكارديوم، قلنا مايو ديت يعني عضله، يبقى مايوكارديوم يعني ايه؟ يبقى عضلة القلب. عضله القلب، برافو. عضله القلب، برافو يا دكتوره تقى. دكتور مين اللي عليه الدور في الشباب؟ هشام، دكتور هشام جال، باشمهندس هشام سيف جال، عبد الله جال، احمد جال. يقول دكتور الاول. يجيب الدور، قول يا باشمهندس دكتور احمد. دكتور احمد. اندو كارديوم، كارديوم يعني القلب، واندو مش عارف معناها. ماشي، يعني داخل الايه؟ ايه؟ القلب. داخل القلب. فين الروت والسفكس والبريفكس؟ داخل القلب. اه، او بطانه القلب الداخليه، يعني لازم اخد تفاصيل قوي عشان ما اصعبش الموضوع. كارديوم اللي هو الروت، اشمعنى واندو بريفيك. البريفكس؟ برافو. كده الشباب 15 والفيميلز 13. صوت يا دكتور معلش مش سامعين. حاضر. كده الفيميل، اللي الفيميل 13 والرجاله 15. ماشي يا شباب، فرق 2 بوينت لحد دلوقتي. ماشي. دكتور، الفيميلز. اتفضلي. هي معلش، مايو دي معناها ايه عشان ما كنتش سامعاها؟ مايو يعني عضله. عارفه انت كنت سنة علم رياضه ولا علم علوم؟ حلو. علوم. عارفه الميوسين والاكتين؟ اه. دول الخطوط الموجودين في الساركومير، القطعه العضليه، هيكون مايوسين. مايو يعني عضله. أمم، ماشي. تمام. يبقى مايوكارديوم عضله القلب، اندوكارديوم بطانه. ريانو ريا. ريانو ريا. ريانو يعني ايه؟ ماشي، احنا بنحط صعب شويه، فتعالى نرجع تاني للفايل بتاع الشرح. يلا يا شباب نشرح بقى. ها؟ ايه بي احنا طبعا الدكتور ده مين ده؟ الميل ريبرودكتيف سيستم، اللي هو الجهاز التناسلي الايه؟ الذكري. برافو. ماشي. طب ايه بيديدمايتس يا شباب؟ خصيه. ماشي، في بعدها حاجه اسمها الضربه، اللي هي بتخزن الحيوانات الايه؟ المنويه. وبعد كده طبعا الوعي الناقل والحزتان المنويتان، وبعد كده مجرى البول، ويمر فين؟ خلال الايه؟ القضيب البيض. ماشي، وادي كيس الصفر. خروج. اللجنه الابيديدمس دايت. الصوت يا دكتور معلش. حاضر. بعيد قوي. ممكن يا شباب نقفل المايك كلنا؟ ماشي. ابيديدمايتس هو التهابات في البربة. ابيديدمايتس هو التهابات البربة. لايك ان اذر وورد، زيها زي كلمه ثانيه. قلنا ايتس يعني التهابات، وابيديدمس يعني البربة، تبقى التهابات البربة عادي خالص. يوريثرايتس، يوريثرا يعني مجرى البول، وايتس يعني التهابات مجرى البول. حمدي، الكلام ابتدى يبقى صعب يا حبيبي. انت مش محتاج تحفظ الكلام ده، انت محتاج بس تكون عارف ان كلمه ايدز معناها التهاب، وان كلمه اي كلمه تجيب لك بعد كده معناها يعني يوريث يعني المجرى البول، فهتطلع ايدز التهاب. طب حد من الرجاله يقول لنا بروستاتايتس يعني ايه؟ بروستاتا. ايتس يعني التهاب، استئصال. لا لا، انت ضرب عكس اتنين في واحد. التهاب. ضرب ايتس اتنين التهاب. في واحد الباشمهندس. عرفت عرفت. ضرب اتنين في 10 يا باشمهندس. جاي لي دكتور حمدي، اول واحده معناها ايتس يعني التهاب، واكتم يعني ازاله، يبقى اللي فوق التهاب البروستاتا، اللي تحت ازاله البروستات. عاش دكتور احمد. اتنين في واحد كده ونسكافيه. ماشي. فيميل ريبرودكتيف سيستم، الجهاز التناسلي الايه؟ الانثوي. مع بعض بقى، مع بعض. هو انا لو قلت لكم يا شباب متريم دوت معناها الرحم، ممكن حد يقول لي مايو يعني ايه؟ عضلة الرحم. برافو. طب انا قلت لكم متريم يا شباب معناها الرحم، ممكن حد يقول لي كلمه داخل ايه؟ الرحم. برافو. قطع آخر الرحم. بطانه الرحم، بطانه الرحم يا شباب، برافو. بطانة الرحم. طب فاجينايتس، ايتس يعني التهاب، فاجينا يعني مهبل، يبقى التهاب ايه؟ التهاب المهبل.
اسهل حاجه بتعمله على فكره الدوشز والغسول والكلام ده، كل الحاجات ديت مش بصرح بيها. الناس اللي بتعمل غسول وفاكر ان هو كويس يعني، بيغير من حموضيه مجرى المهبل. وهو طبعا هو حامضي بالفطره علشان طبيعيا يعني عشان يقتل البكتيريا والكلام ده. ما علينا مش هو. مينوبوز. مينو يعني دوره، بوز يعني توقف. على فكره في ايه اهوت بس مش باين الصوره وانا بحطها، حطيت عليها. ماشي. مينو بوز، بوز يعني توقف، حتى بنشوفه احنا بنسمع فيديو ولا حاجه يقول لك كلمه بوز توقف. يبقى مينو بوز توقف الدوره، صح؟ او بمعنى تاني، هو يعني ايه توقفت الدوره عند الفيميل؟ ده بيسموه سن الايه؟ توقف الدوره عند السيدات بيسموه سن ايه يا شباب؟ من اليأس. برافو. برافو، سن اليأس. ماشي. طبعا سن اليأس ده حاجه رحمه من عند ربنا، لان الفيميل بعد سن 45 كده ولا حاجه بيكون صحتها في النازل خالص، مش عندهاش قدره ان هي تشيل الجنين في بطنها. ماشي. احنا بنشوف البنات اليومين دول 20 وحاجه و20 سنه وما بيبقاش قادرين ان هم يحملوا ولا يرضعوا الخليفه، بالك واحده عندها 50 سنه. فهي دي حاجه من عند ربنا رحمه بينا يعني. ديس مينوريا. احنا قلت النهارده ديس يعني ايه يا شباب؟ ساعه ما قلت ديس يوريا، ديس يعني ايه؟ عذر. صعوبه، برافو. مينو يعني لسه كده فوق. رحم. دوره، رحم يعني دورة. متريا. ماشي. ريا يعني نزيف او رشح. يبقى ديسمينوريا صعوبة في نزيف او ضم الدورة. ماشي، يعني واحدة الدورة عندها بتطول او في ألم مع الدورة يبقى ديسمينوريا. نتكلم في الفيميل ريبرودكتيف سيستم، الجهاز التناسلي الانثوي. ماشي. طب سالبنجايتس. يا شباب كلمة سالبنجيو معناها بوق. هو ايه البوق ده يا دكتور حمدي؟ في بتاع كده آلة بتلاقي الراجل وهو بيعزف بيصفر فبتبقى عاملة بالشكل ده كده. ماشي. بما ان الشكل ده هو الشكل ده بس مقلوب، اللي هي قناه فالوب، فبيسموا قناه فالوب ممكن تقول عليها فالوبيان تيوب. تيوب يعني قناه وفالوبيان يعني فالوب. او ممكن تقول عليها سالبينجيو باعتبار ان هي شبه البوق المقلوب. فكلمه ايتس يعني التهاب، سالبينجيو يعني قناه فالوب، يبقى سالبنجايتس التهاب قناه فالوب. حلو. احنا استفدنا ايه من السلايد دي؟ عرفنا ان كلمه ميتريم يعني رحم، مايو يعني عضله، اندو يعني داخل، ايتس يعني انفلاميشن، بوز يعني توقف، منه يعني دوره، منه يعني دوره، ديس يعني صعوبه، ريا يعني نزيف او اسهال، سالبنجايتس سالبنجو يعني بوق او قناه قلوب، ايتس يعني انفلاميشن. الواتس ده الواتس الخاص بيا. الفيسبوك ده الاكونت الفيسبوك بتاعنا، البيج بتاعتنا اللي بننشر عليها اسئله. وديت اليوتيوب الشانل بتاعتنا، طبعا لو ضغطت على حد حاجه فيهم هتجيلك دايركت للمواقع دي. ماشي. اندوكراين سيستم، جهاز الغدد الصماء. اندوكراين سيستم. يلا مع بعض واحده واحده. اكروميجالي شباب، اظن بقى عارف بقى تضخم الاطراف. هايبوجلايسيميا نقص. حد يقول لي دي معناها ايه؟ سكر الدم. نقص سكر الدم. هو احنا قلنا امبارح؟ ما لا. اعتقدش. الجلوكوز. ما اعتقدش. طب برافو والله يا دكتور احمد انك عارفها، ما شاء الله يعني. عشان كده ما رضيتش اقول لك، كنت اسف. هايبر جلايسيميا. ارتفاع السكر في الدم. برافو. ادينوما. اوعى تقول لي دي يعني ادينويد يعني لحميه. ادينو ديت معناها جلاند يعني غده. اوما يعني ورم، عافانا وعافاكم الله. ورم اللي هو الكانسر السرطان، منه طبعا حميد وخبيث والكلام ده كله، بس مش we aren't going to this. احنا مش عايزين نتكلم عن حاجه زي كده دلوقتي. يبقى ادينوما يبقى ورم في الغده. ماشي. كلمه اوما دي في اي كلمه غالبا معناها ورم. ماشي. وادينو يعني غده يعني ورم في الغده. نيرفس سيستم اللي هو الجهاز العصبي. الله. سنترال يعني مركزي. نيرفس سيستم الجهاز العصبي المركزي. هيمو يعني نص. هي نفس معنى كلمه سيمي. ماشي. سيمي نص او شبيه. سيمي هيمي يعني نص. بليجيا يعني شلل.
بليجيا يعني شلل. هيميبليجيا يعني ايه يا شباب؟ شلل نصف. شلل نفسي. برافو. اوتو سكوبي. اوتو دي أنا لسه اول مره اقولها. سكوبي يعني ايه؟ منظار. برافو. اوتو ديت معناها اذن، يعني منظار الاذن. ماشي. سكيلتون سيستم، وانه واضح خالص اهو. جهاز الهيكلي. واحده واحده مع بعض. اوستيوكلاست. اوستيوبلاست. اوستو يعني عظم. اوستو يعني عظم. اوستو يعني عظم. في اختلاف كده في الكلمه الثانيه. كلاس يعني تكسر. بلاس يعني تبني. اقفل المايك. ماشي. سايت يعني خليه. طب حلو. طب احنا سايت يعني خليه، واوستو يعني عظم، يعني خليه عظميه. طب اوستيوكلاست اوستيوبلاست دي سؤال مهم قوي في ماده الهيستولوجي. ماشي. لو خدت هيستولوجي يعني في ثانيه او كلام من ده، او خدت هيستولوجي ان شاء الله اللي ربنا يكرم فيكم مثلا كليه علوم صحيه، هيستولوجي هناك هياخد هيستولوجي. هتكون ماده سمر بالنسبه له، يعني هتاخد في اولى. فهيداله سمر يعني عشان ايه؟ يعني هو انت المفروض لما تروح كليه علوم صحيه بتخش على ثانيه على طول. بالمناسبه الناس اللي كانت شغاله معايا من كليه علوم صحيه المنوفيه، ماشي، كورسات برضه، كان في اسئله بقولها لهم والطلبه انصدمت لما دخلت الامتحان لقيت السؤال اسئله بالنص. هي ما كانتش مكتوبه عندهم في الكتاب يعني. بس هي حاجات الاسئله معروفه، والحاجات المهمه في المنهج محفوظه ومعروفه. الحاجات اللي بتيجي في الامتحان معروفه، وهي نفس الاسئله بتيجي في الامتحان على مستوى الجمهوريه بحال، بل على مستوى العالم كله. ماشي. هتسالني انت بتعرف منين الحاجات المهمه؟ دي سر بقى، بس هقول لكم عشان انتوا ايه، يعني ايه، خدنا على بعض وهنا حبايب. بصوا يا شباب، لما يكون بتذاكر حاجه في الكتاب والمرض ده رير او نادر، مش مهم، مش هيجي في الامتحان. انت مثلا في محافظه وليكن بنها، والمرض معين مشهور عندكم في مستشفى الجامعه، ده لازم يجي في الامتحان، عشان هم اصلا دي لما تشتغل او لما تتعامل مع الحالات، ده اكتر حاجه هتشوفها في المستشفى او في شغلك او في حياتك. فغالبا الحاجات اللي تيجي في الامتحانات هي الحاجات المشهوره، الحاجات اللي هنشوفها على طول، الحاجات المهمه. في مواد معينه شكل الهيستولوجي بيحبوا الحاجات الصعبه، الكلمات الصعبه. وانا بذاكر عارف ايه المهم واللي مش مهم. ماشي. وده اللي هنحاول نعمله في الكورس ان شاء الله. اللي حابب يكون انضم معايا زي ما قلت لكم، خصم بالنسبه لكم يصل ل 330 جنيه every month، لكل شهر. اوستيوكلاست يعني تكسر. اوستيوبلاست تبني. هتلخبط. قلت لكم الحته دي انا لازم ابصمك عشان مهمه قوي، لازم تبصمك عشان مهمه في الاستورج. كلاس تكسر. كلاس تكسر. كلاس تكسر. كلا تكسر. انما بلاست بهاي تبني. بهاي. ماشي. يعني خليه. كلاس تكسر العظم، وبلاست بتبني العظم. اوستيوسايت يعني خليه عظميه، وكوندرو يعني غضاريف. وكلمه اوما، اوما لسه جايلها من شويه، يعني ورم. الصراحه في فرق بين اوما وكارسينوما وساركوما، بس ده مش موضوعنا. اللي انا عاوزك تكون عارفه ان تلاقي كلمه اوما في الاخر غالبا دي كلمه ديت ورم. كوندرو يعني غضاريف، يبقى معناها ورم في الغضاريف. حلو. اوستيوبلاست بلاست اوستيوسايت. هو يا حمدي يا دكتور حمدي او حمدي اي حاجه يا شباب، او يا ريت، هو دلوقتي العظمايه من حاجه بتبني وتكسر؟ ايوه يا شباب. هو دلوقتي الناس اللي خدت الباراسرمون والكالسيتونين في الاحياء في الشابتر الثاني، ماشي، في الباب الاول، حلو، مش باب خدته؟ تاني اهو. اتفضلي. بقول في الهرمونات الباب التاني في لا لا الأحياء. لا، الفصل الثاني الباب الاول يا شباب، الباب الثاني بتاع البيولوجيا الجزيئيه، الكتاب محفوظ بتاع الثانويه. ماشي. اوستيوكلاست احنا عارفين طبعا الحاجات ديت. عاوزين ازود شويه كالسيوم، اقول الكلاست كسرها في العظم وطلع لنا كالسيوم. الكالسيوم زاد في الدم، عاوز احطه في العظم، اقول البلاست خد الكالسيوم حطه لنا في العظم. نقول سهل أهو. طب بالراحه مع بعض. ماسكولار سيستم يعني الجهاز العضلي، ماسلز عضلات. فليكسور، كلمه فليكشن يعني انحناء، يبقى دول بيعمل انسناء او انقباض للعضله. يعني انا مثلا ادي دراع اهو، دراعي المفروض بالشكل ده، ماشي، وده المفصل القوه. فانا جربت العظم الساعد، ماشي، من العضد بالشكل ده، وانا بجربها بعمل انقباض للمفصل ده، انقباض للعضله عند المفصل ده، فبنسميها فليكشن او فليكسور انقباض. سكيليتال يعني لسه واخدين كلمه سكيليتال من شويه، يعني هيكلي.
يبقى سكيليتال ماسل عضلات هيكليه، كاردياك ماسل عضلات قلبيه، سموز ماسل عضلات، كلمه سموز يعني ملساء، عكسها كلمه رف يعني خشنه. فاكرين البكتيريا اللي اس والار، اللي هو كانوا حط اس ميته مع مش عارف ار حيه وعمل الكلام ده كله. ماشي، التحول بكتيري. يبقى سموز ماسل عضلات ملساء. نرجع بقى نتدرب شويه. مين اللي كان عليه الدور؟ ريانو ريا. بص، هو كلمه ريانو ديت معناها انف، يعني نوز. ريا دي انا لسه جايلها من شويه ساعه ما قلت ديسمينوريا. أو سيلان أو بالظبط، نزيف. برافو. يبقى ريانو ريا يعني ايه؟ نزيف الأنف. برافو. هنا خلاها رشح في الانف، لان مش معناها نزيف من الانف يعني في بلاد، لا لا، رش من الانف. ماشي، اتفضل. ريان نايتس. التهاب في الأنف. برافو، برافو على طول بقى يا دكتور حمدي كده. بقول لك بروتوساركس وبريفكس، يعني مش بنلعب. طب اوسيو ساركوما، حد من الفيميلز؟ اه يا دكتور حمدي صعب والله، ولا صعب ولا حاجه، لسه جاي من شويه ان اوس ديت يعني عظم، واي كلمه اخرها اوما يعني ورم، تبقى اوسيو ساركوما يعني ايه؟ ورم في العظام. بالظبط، ما فيهاش حاجه. برافو. طب كوندروبلاست. بلاست كوندرو يعني غضاريف، لسه جايلها من شويه. بلاست يعني تبني، بي تبني، يبقى ايه؟ خلايا بنايه الايه؟ غضاريف. طب كوندروسايت. كوندرو برضو يعني غضاريف، سايت يعني خليه، يبقى خليه الايه؟ الغضاريف. طب كوندرو كلاس، كوندرو يعني غضاريف، كلاس يعني تكسر، بتكسر الغضاريف. كلام سهل خالص يا شباب. فايبروبلاست، بلاست يعني تبني، فايبرو الفايبر، الياف، يبقى خلايا بنيه الالياف. ها، فايبروكلاست هي دي الالياف، فايبروسايت خليه ليفيه. كلام ما عدا يا دكتور حمد الرايق، كلام فيري سيمبل يا شباب. مش نرجع تاني لمرجوعنا. اخش يا شباب مش روجانيات. شويه ايه؟ روجانيات. طبعا دي حاجه ريليت للرايق بقى، بدل ملاحظات يعني روجانيات. تعالى يا شباب نتكلم عن مسببات الامراض، ودي حاجه هتفيدنا في ماده الميكروبيولوجي. ان شاء الله يعني اللي حابب ينضم معانا في الميكروبيولوجي. نزلت لكم تجربه ملخص اول محاضره. هيلمنسز يعني ديدان، بعدها فانجاي فطريات، فيروس يعني فيروس، بكتيريا يعني بكتيريا، بروتوزوا يعني اوليات حيوانيه. هناخد مع بعض يا شباب الفنجاي والبكتيريا والفيروس في ماده اسمها الميكروبيولوجي، وهناخد البروتوزوا والهلمنسز وحاجه كمان اسمها الارثروبود، يعني الارثروبود اللي هي الحشرات، في ماده الباراسيتولوجي. بس الماده دي كده مش عندكم، هي ماده الطفيليات. ماشي. احنا بنعتبر الحاجات الصغيره ناخدها في المايكرو، كلمه مايكرو يعني صغير. بيولوجي احياء، يبقى الكائنات الدقيقه. ندرس فيها ثلاث حاجات في علم الميكولوجي، وعلم البكتيريولوجي، وعلم الفيرولوجي. وبندرس في الباراسيتولوجي البروتوزوا والهلمنسز اند الارثروبود. انتوا ما عندكوش باراسيتولوجي، انتوا عندكم ايه؟ مايكروبيولوجي، هندرس فيها البكتيريا والفنجاي اند فيروس. ماشي. يبقى الحاجات اللي بتسبب الامراض هي ايه؟ يا اما هيلمنسز يعني ديدان، بروتوزوا او اللي حوالين شكل. عارفين يا شباب البروتوزوا ده مش الاميبا، نوع منها الاميبا اللي بتعمل اسهال. لما يكون عندك اسهال يقول لك روح هات جرثين فلاجيل، عشان دي غالبا بتكون اسهال بسبب عندك ايه؟ الاميبا. ماشي. نتكلم عن تجاويف الجسم، فهنتكلم عن بودي، او في ناس بتنطقها بادي كافيتيز، تجاويف الجسم. عندنا حاجه اسمها كرينيوم، جايه من كلمه كرينيوم يعني مخ، وكافيتي يعني تجويف، يبقى تجويف المخ. يبقى تجويف المخ، كافيتي يعني تجويف، وكرينيال يعني مخ. اللي هو فين ده؟ اللي هو ده يا شباب، اللي هو في السكال اللي في الجمجمه اللي قاعد في المخ. ماشي. طب ثوراسيك، شباب محتاج حد يقول لي ثوراسيك دي يعني ايه؟ ممكن؟ صدر. برافو، برافو. مين اللي قال صدر؟ انا اللي قلت. برافو دكتور باشمهندس احمد او دكتور احمد. هو المنقذ.
ماشي. كنت عايز اشرح لو محدش يعرف. ثوراسيك كافيتي تجويف الصدر اللي هو التجويف اللي فيه القلب والرئتين. او في حاجه تانية اسمها بلفيك يعني الحوض، اللي هو دواء شباب تجويف الحوض، اللي فيه المثانه وفي فيه المثانه. وكمان بالنسبه للسيدات يعني عندهم الرحم في الحوض والمبيض وقناه فالوب جذر مسؤول عن عملها كله في الحوض. بالنسبه للرجاله سوري، بالنسبه للرجاله عندهم البروستات واللي هي القناه واللي هي اسمه ايه الحويصلتين المنويتين والكلام ده. ماشي. بيلفيك كافيتي تشوف الحوض. سباينال، كلمه سباينال يعني شوكي. كافيتي اللي هو التجويف الايه الحبل الشوكي. ماشي. طب عاوزين ابدومينال يعني بطن، الابدومين يعني بطن، يبقى التجويف البطني. تاني، كرينيال يعني مخ، يبقى التجويف المخي. ثوراسيك كافيتي تجويف بتاع الصدر. الفيك الحوض. سباينال كافيتي تجويف ال- العمود الفقري. ماشي. والابدومين حد بقى قلت لا يا دكتور حمدي لازم احط لهم حته هنا ترمينولوجي. وانا بكتب الفايل ده كنت هسيب المكان ده فاضي، وانا قلت لا لازم اضيف لهم حته ترمينولوجي. فرحت حاطط لكم ابدومينال ايه كافيتي. ابدومينو بيلفيك كافيتي. ابدومينو يعني بطن، بيلفيك يعني حوض، يعني تجويف البطن والحوض. وبما ان هما الاثنين رود فعملتهم باللون الايه الاحمر. تاني نقول على الرسمه. الرسمه يا شباب اهي، نقول عليها. اول حاجه ده اسمه تجويف في الايه المخ، يبقى كرينيال كافيتي. ها ثوراسيك كافيتي. ابدومينال كافيتي البطن. ثوراسيك الصدر. كرينيال المخ. بيلفيك كافيتي الحوض. سباينال كافيتي وتجويف العمود الفقري. برافو. طب تعالوا ناخد ازاي ايه طرق اعطاء الدواء. يا اما اورال، الواد ده يقول لك انا عندي امتحان شفوي، اورال يعني فموي او شفوي عن طريق الفم يعني. ماشي. طب انهاليشن، كلمه انهاليشن يعني تنفس. ماشي. يبقى عن طريق النفس. مش كل الناس اللي بتاخد بخاخات، الناس اللي عندهم ذبحه صدريه والكلام ده، الناس اللي عايشه على البخاخات. ماشي. سبوزيتوري اللي بيتاخد من فتحه الشرج. لبوس. ماشي لبوس. طب شباب، بارنترال يعني حجم. بارنترال يعني ايه حجن، سواء اي في اللي هي انترافينوس، اي في يعني حجنه ورديه. اي ام يعني حجنه عضل اسمها انترا ماسكولار، ماسلز عضلات بحجنه في العضل. اي في يعني حجنه في الوريد. توبيكال يعني موضعي، شكل المرهم او الدهانات يقول لك المرهم ده توبيكال موضعي. يلا بقى ناخد بشكل اوسع شويه على الرسمه دي. طبعا مش الحاجات ده هتعرف مع الوقت يعني ما تصعبهاش خالص، بس احنا عندنا بنقولها. احنا قلنا من شويه كلمه حاجه اسمها اوتوسكوب يعني منظار على الاذن. طب هنا اوتك يعني اذني، الدواء عن طريق الاذن. ماشي. في اوكولار، كلمه اوكولار يعني عين، عن طريق العين اللي هي شكل القطره يا شباب. ماشي. نيزل حاجه في الانف. انهاليشن يعني ايه انهاليتور ديت بيعمل الدواء استنشاق شكل البخاخات. اورال شكل البرشام او الدواء. ماشي. اورال يعني فموي. سب لينجوال، سب يعني تحت، لينجوال يعني لسان، يعني اسفل اللسان. انا سوري يا شباب في حاجه ما قلناش على فكره، في حاجه ما قلناهاش. هايبوجلوسال نيرف. هايبوجلوسال نيرف. هايبو يعني تحت، وجلوسال يعني لسان. ماشي. نيرف يعني عصب. هو العصب الذي يمر اسفل اللسان. ماشي ماشي في اللسان من تحت. ان شاء الله يا شباب انتوا بالنسبه لكم مش هتدرسوا الاعصاب والكلام ده، بس الناس اللي شغاله معايا بتاخد اعصاب وكلام من ده. العصب واحنا بندرس الاعصاب او الاورده او كلام من ده هتلاقي في حاجات كتيره جوه في الجسم. فاحنا عشان ما نتلخبطش بنسهل معرفتها نقول لهم ده اللسان، العصب اللي ماشي تحته اسمه هايبوجلوسال نيرف. العصب اللي ماشي باللسان من فوق ما بقولش عليه هايبر بقى، لا لا بقول عليه ايبي جلوسال نيرف، العصب فوق اللسان. ماشي. مع ان انا بهتم بالترجمه في الحاجات دي قوي، انت بتعرف معناها وخلاص، بس ادينا بنقولها. ماشي. احنا كنا وصلنا لحد فين؟ قلنا يا شباب بقل، كلمه بقل ديت يعني خد، ياخد الدواء عن طريق الخد. او سب لينجوال اسفل اللسان، شكل البرشامه اللي بنحط اسفل اللسان نطرات للعين اللي عنده مشكله في القلب ومشكله حاده وكده. ترانس ديرمال باتش، الناس الشباب اللي معلقه لازقه على جسمها كده وتاخد منها الدواء. وانتشرت عند الناس اللي بتتعاطى مخدرات، تلاقي واحد لازقه على دي، وانت تقول لنفسك الله هي اللزقه دي اللي هتعمل له دماغ. ايوه، بتتنقل عن طريق الجلد يا شباب. ماشي. ايبيديورال طبعا ده في العمود الفقري. ريكتال
او فاجينا يعني المهبل. بتاخد الدواء عن طريق المهبل او عن طريق الريكتال اللي هي سبوزيتوري اللي هي الليبوس عن طريق فتحه الشرج، او توبيكال يعني موضعي اللي هي دهانات او كريمات، وبارنترال يعني حجم، سواء كان انترا فينوس في الوريد او انترا ماسكولار في العضل او سب كوتينوس. سب يعني تحت، ماشي. كوتينوس يعني في الجلد، يبقى كوتينوس يعني جلد، وسب يعني تحت، سب كوتينوس يعني اسفل الجلد. اللي هي شكل حجرة الانسولين كده يا شباب، بتروح انت رافع الجلد وحاططها. ماشي. ماشي حلو. ما دي بنشوف الاتجاهات بالنسبه لنا يا شباب. الاتجاهات بالنسبه لنا يا شباب دي حته مهمه قوي عشان هتفيدنا ان شاء الله في بدايه الاناتومي. انا انت اللي ذاكر فيكم اناتومي المفروض انه عارف. حد ذاكر اناتومي يا شباب ولا لسه؟ شباب، حد ذاكر على اناتومي؟ يا دوبك يعني اللي هم الوضعيات التشريحية اللي هي الوضع التشريحي اناتوميكال الأساسي بوزيشن. برافو. و... واللي هو الخط اللي بيقسم سيمي بالنص دوت، برافو. والحاجات دي بس يعني. ذاكرت انتيرو، ذاكرت الانتيرو والبوستيرو والكلام ده ولا لسه؟ لسه مين هو اللي بيقول خدناه ذاكرت؟ بس انا لسه. قرأتهم انا قرأتهم كده يا دكتور وفهمت فيهم شويه. برافو. طب مع بعض بقى. انتيريور يعني قدام، يعني الشخص اهو ماشي بص هنا كده، فانتيريور يعني قدامه، انتيريور يعني قدام، انتيريور قدام. بوستيريور يعني خلف، انتيريور يعني قدام، بوستيريور يعني خلف. ميديال يعني قريب من خط النص. يعني ايه قريب من خط النص دي؟ انا لو رسمت شخص بالشكل ده يا شباب، وادي دراعه وادي دراعه، خط النص خط المحور، انت اللي كان في علم الرياضه عارف ان المحور هو الخط اللي بيقسم الجسم ايه نصفين متماثلين تماما. حلو. دلوقتي اسالك سؤال بسيط، ايه عينيك هي الاقرب لخط النص ولا الاذن؟ مين الاقرب يا شباب؟ العين طبعا. العين. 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 برافو. يبقى العين ميديال، هي الميديال. يبقى كلمه ميديال هي الاقرب لخط النص اللي هو ده. اللاترال بالنسبه لها هو الاذن. وخلي بالك ان الموضوع نسبي. يعني انا يعني العين دي بالنسبه للاذن ميديال، ماشي، انما الاذن بالنسبه لحاجه ابعد ميديال، وهكذا يعني. يبقى اقدر اقول ان الاي از ميديال تو اير. ميديال يعني قريبه من خط النص بالنسبه للاير، او العكس، الاير الاذن از لاترال تو، بعيدة عن الاي. ماشي. لاترال يعني بعيد عن خط النص. بروكسيمال يا شباب ديت لها علاقة أكتر بالأطراف، سواء الأبر ليمب أو اللور ليمب، الأطراف العلوية السفلية. يعني مثلا هنا أقول عليها بروكسيمال قريب من خط النص، هنا أقول عليها ديستال يعني بعيد عن خط المنتصف. هنا كذلك بروكسيمال، هنا ديستال. ماشي. طب السوبيريور يعني ايه يا شباب؟ سوبيريور يعني فوق، سوبيريور يعني فوق، سوبيريور يعني فوق. طب عكسها انفيريور تحت، انفيريور تحت. سوبيريور سوبر، سوبر يعني ماشي فوق اهو، سبايدر مان ماشي فوق. انفيريور يعني تحت. كلمة سيفاليك جاية من سيفاليك يعني برضه تساوي سوبيريور، وانفيريور يعني كودال برضه يعني تحت.